عسلامة ومرحبا بكم. وصفتنا اليوم مختلفة شوية، باش نعملوا طاجين مغربي، أما على طريقتي، باش نطيب اللحم والخضرة على الفحم. خليكم معايا باش تشوفوا الطريقة كاملة. قصيت زوز روس بصل وباش نضيف عليهم شوية زيت زيتونة، ومن بعد باش نحط اللحم ونتبلهم. حطيت فلفل أسود وباش نحط بهارات اللحم، وحطيت شوية كزبرة مطحونة، وحطيت شوية فلفل مهروش والملح بالطبيعة. وبعد ما حطيت البهارات الكل، باش نضيف كوسة، تنجموا تحطوا الخضرة اللي تحبوا عليها، وحطيت باقي البصل اللي حضرته، وحطيت حمص و3 سنون ثوم، وغطيتهم بالألمنيوم، وباش نحطهم على النار يطيبوا في عقلهم لين ما يطيب اللحم. وتوا بعد ما عد عليها ساعتين كاملين، شوفوا لي المنظر. ضفت شوية زيتون أخضر، تنجموا تحطوا وتنجموا ما تحطوش، أما ما نحكي لكمش على البنة، واللحم جا ذايب ذوبان والكوسة ذايبة. جربوها بنينة برشا، وما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل.